بعد قرابة العام كامل من غير فيديو عن صراعات فضائيين بنتين، البرنامج اللي أنا ابتديته تقريبا من سنتين. آخر حلقة نزلت من سنة كانت ما بين أرمادريلو وهيمانجسور. رجعنا تاني لصراع فضائيين بنتين، بس طبعا زي ما كتبت لكم على المنتدى ان انا الجدول اللي كان معايا اللي كنت بعمل بيه صراع فضائيين بنتين للاسف اتمسح من عندي، فعشان كده هنبدا بفضائيين من اختياركم انتوا. طبعا انا اخترت فضائي واللي هو ارمادريلو، وقلت لكم مين الفضائي اللي انتوا عايزينه قدامه، وطبعا النتيجه كانت بفوز فور ارمز. بس طبعا انا قريت تعليقاتكم وقريت كل المقارنات اللي انتوا عايزينها عن صراع فضائيين بنتين، كلها مجابه ان شاء الله. في اقرب وقت هبدا اعمل الحلقات دي كلها، وزي ما انتوا عارفين المقارنه بتبقى عباره عن ذكاء، سرعه، قوه، كل المقارنات دي، واللي بياخد اكبر عدد من النقاط هو اللي بيفوز في النهايه. بس طبعا ما تنساش قبل ما تبدا الفيديو اعمل لايك واشترك في القناه وتفعل الجرس في داخل الكل، وتابعوا الفيديو. طبعا انا مش هبدا اعرف الفضائيين لان انا شرحت الفضائيين دول في حلقه شرح فضائيين بنتين كلاسيك وحلقه شرح فضائيين بنتين alien فورس. فنبدا الاول حاجه باول نقاط عندنا القوة. فور ارمز يعتبر أقوى فضائي عند بنتين كلاسيك بعد وي بيج من حيث القوة الجسدية، وتصريح من الكاتب أنا قريته من فترة إن بيقولك إن فور ارمز أقوى من هيمونجسور من غير ما هيمونجسور يبدأ يضخم جسمه. فور ارمز قوي جدا في القتال الجسدي. فاكرين لوما من بنتين أومنيفيرس اللي هي كانت عبارة عن فور ارمز لكن أنثى؟ الفضائي ده كان وقتها ما كانش فيه أي فضائي عند بنتين قادر إن هو يهزمها غير فور ارمز نفسه. خاصية فور ارمز تعتمد في حياتها على القوة الجسدية، ودايما بتعمل حلبات مصارعة وما إلى ذلك، فالقوة الجسدية بتاعته عالية جدا. نيجي لارمادريلو. ارمادريلو قوي جدا، عنده درع قوي، صحيح ان هو قدر يهزم هيمانجسور وقدر يهزم فضائيين كتير جدا، لكن في القوه الجسديه انا هديها لفور ارمز. هتقولي لي ايه ده، انت خليت هيمانجسور يخسر ضد ارمادريلو ويكون القوه ليه، ازاي فور ارمز اقوى؟ هقول لك، فور ارمز جلده قوي جدا، قوته الجسديه بعيده عن ارمادريلو قوية جدا، يقدر ان هو يكسر درع ارمادريلو. ايوه ده منطقي، يعني يقدر ان هو يحمل ارمادريلو ويكسر الدرع بتاعه ويعمل كل الحاجات دي، هو قادر ان هو يدمر الدرع بتاع ارمادريلو. ارمادريلو قوي، يقدر ان هو برضه يكون ند ليه فور ارمز، لكن انا شايف ان حته القوه الجسديه نوعا ما هتروح لفور ارمز شويه. هي طبعا هيكون فيها جدال كتير، فمستني رايكم تحت في التعليقات. السرعة هقسمها لشقين. أول حاجة السرعة في الجري، ودي هتروح طبعا لفور أرمز. طبعا زي ما انتم عارفين أرمادريلو بطيء شوية في الحركة، لكن فور أرمز سريع جدا خصوصا في الهجوم على العدو، فنقطة السرعة هتروح لفور أرمز. لكن في سرعة في التنقل أو اختراق الأشياء، ودي هتروح لأرمادريلو، لأن أرمادريلو بيقدر إن هو يحفر ويتنقل تحت الأرض ويطلع تاني بسرعة عالية من تحت الأرض، فدي نقطة اللي برضو ارمادريلو. فكده فور ارمز هياخد نقطة السرعة الجري على الأرض، لكن التنقل تحت الأرض وبين الأشياء هتروح لأرمادريلو. الذكاء نوعا ما الفصيلتين دول ما بيعتمدوش على الذكاء في القتال بتاعهم، الاتنين بيعتمدوا على القوة، لكن نوعا ما انا شايف ان فور ارمز اذكى قليلا. ليه؟ لان لديه خبرة اكتر في القتال، وكمان الكوكب بتاعه نوعا ما بيعتمد على المصارعة، ودي حاجة هتديله قوة في الذكاء شوية. لكن زي ما احنا شفنا ارمادريلو محدود الذكاء، فقط بيعتمد على قوته بس. زي ما شفنا اندرياس في بنتين التيميت الين كان طيب جدا وما كانش بيعتمد على الذكاء خالص، عكس فور ارمز اللي كان بيقدر ان هو يحدد يكون طيب او شرير وبرضه ذكي. فانا من نقطة الذكاء دي هتروح لفور ارمز. التجدد والشفاء بالنسبه لي النقطه دي مش هتروح لولا حد فيهم، لان الاثنين ما عندهمش. لا ارمادريلو يقدر ان هو يجدد نفسه او يصلح الدرع بتاعه او ان هو يكون عنده شفاء سريع، وكذلك فور ارمز ما عندوش اي قدره شفاء خالص، بالعكس اي حاجه منه لو فقدها بيفقدها للابد، ما بيقدرش انه يرجعها تاني، وشفنا ده في اكتر من حلقه في بنتين اومنيفيرس وكمان في المستقبل بتاع بنتين. فنقطه التجدد دي نوعا ما مش هتروح لحد فيهم، لكن انا عن نفسي لو هتسالني انا هضطر ان انا اديها لارمادريلو، لان ارمادريلو استحمل سقوط قصر كامل عليه وقدر ان هو ينجو ويشفى بعد وقت، بس قدر يشفى، عكس فور ارمز اللي بيفضل مده طويله عبال ما يشفى. صحيح هو قوي، لكن قدرة الشفاء والتجدد عند ارماديلو اقوى.
الصلابة. فور أرمز عنده جسم ضخم جدًا وجلد سميك، وكمان بيقدر يستخدم جسمه ده ويستحمل النار والفولاذ وحاجات كتير جدًا يقدر إن هو يستحملها من خلال جسمه. أيضًا أرمادريلو، الدرع اللي عليه بيقدر إن هو يحميه من حاجات كتير، بس الاتنين نقاط ضعفهم الكهرباء وهنيجي ليها قدام شوية، لكن نقطة الصلابة دي أنا هاحسمها لأرمادريلو، لأن أرمادريلو الدرع بتاعه قوي جدًا، يقدر إن هو يستحمل حاجات كتير. فور أرمز بيقدر يستحمل، لكن ما زال الدرع يقدر إن هو يحمي جسم أرمادريلو أكتر من فور أرمز. القدرات أو الأدوات اللي كل واحد بيمتلكها، الاتنين عندهم أدوات قوية جدًا. فور أرمز عنده قدرات قوية جدًا زي قفز لمسافات عالية، السرعة، الكمامات القوية، كل الحاجات دي. كمان أرمادريلو عنده قدرات، لكن قدرات أرمادريلو أقوى بكتير زي الحفر واللي هو الهزات الأرضية اللي بيقدر يعملها، وقدرة على إحداث زلازل وحاجات زي دي. نوعًا ما أنا شايف إن أرمادريلو عنده قدرات وأدوات يقدر يستخدمها أكتر من فور أرمز، يعني فور أرمز نوعًا ما كل أدواته عند فضائيين تانية زي ويبيج، هيمنجسول، لكن قدرات أرمادريلو مش موجودة عند حد تاني، فنقطة القدرات دي هتروح لأرمادريلو. القدرة على القتال عن بُعد، طبعًا القدرة دي محسومة لأرمادريلو، لأن أرمادريلو يقدر من عن بُعد إن هو يعمل هزات أرضية وزلازل، ويقدر إن هو يسقط فور أرمز في الأرض، وكمان يقدر إن هو يعمل دروع من الأرض وحاجات كتير من الأرض، عكس فور أرمز اللي ده كل قدراته بتكون عن قرب، فالنقطة دي هتروح لأرمادريلو. طيب هتقول لي ليه ما حطيتش القدرة على القتال عن قرب؟ لأن هاقول لك إن الاتنين عن قرب تقريبًا نفس القوة، فصعب إن أنا أحدد مين فيهم عن قرب يكون أقوى، رغم الاتنين شايفهم متساويين، لكن القتال عن بُعد بالنسبة لي يكون أهم في قتال زي ده. والرشاقة في الحركة. نوعًا ما أنا شايف إن دي عند فور أرمز أكتر من أرمادريلو. أرمادريلو الدرع بتاعه بيخلّيه بطيء، بيخلّيه مش قادر يتحرك في مسافات طويلة، بيخلّيه مش قادر يناور بشكل أسرع، عكس فور أرمز يقدر يقفز مسافات عالية ويجري ويعمل حاجات كتير، فالنقطة دي هتروح لفور أرمز. استهلاك الطاقة دي قدرة أنا حطيتها جديد، يعني هاشرح فيها إن الفضائي بيخلص طاقته بسرعة والّا لأ. بالنسبة لأرماديلو فطاقته بتخلص بسرعة، سواء من الحفر أو استخدام الأدوات بتاعته، الدرع وكده. فور أرمز عنده قدرة لكن فور أرمز بيستهلك طاقة كتيرة لكن نوعًا ما بيقدر إن هو تستمر معاه لفترة أطول، بسبب قدرته على التحمل في القتال لوقت طويل جدًا، وده بسبب الكوكب بتاعهم والتدريبات اللي بيخوضوها. فأنا شايف النقطة دي هتروح لفور أرمز. الرؤية والإدراك في الظروف الصعبة، يعني الفضائي ده يقدر إن هو يحدد خصمه سواء في أماكن مختلفة، سواء في الأرض، في المَيّة، في الحاجات دي، نوعًا ما هتروح لأرمادريلو، لإنه بيقدر يشوف تحت الأرض وكمان في المَيّة وفي الهواء مع البيدو لمّا استخدمه ضد جراف أتاك بتاع في بنتين أومنيفيرس، عكس فور أرمز اللي نوعًا ما بيقدرش يعمل ده سواء تحت الأرض أو في المَيّة، فالنقطة دي هتروح لأرمادريلو. تأثير الأماكن على الفضائي، باختصار الفضائي ده بيقدر يقاتل في أي مكان والّا لأ؟ بالنسبة لفور أرمز لأ، ما يقدرش يقاتل في أي مكان، أفضل مكان بالنسبة له هي الأماكن المفتوحة، سواء صحرا، الحاجات اللي زي دي الأماكن المفتوحة، لكن أرمادريلو بيتكيف مع أي حاجة، سواء بيئة صحراوية، وكهوف والأماكن الضيقة والأنفاق وحاجات كتير، فنوعًا ما النقطة دي هتروح لأرمادريلو. نقاط الضعف الاتنين عندهم نفس نقاط الضعف، فأنا هاخصم لكل واحد منهم نقطة بصراحة، لأن الاتنين عندهم نفس نقاط الضعف بالضبط. الكهرباء بالنسبة للنار الاتنين بيستحملوها، أي حاجة ونوعًا ما بيستحملوها. نقاط ضعفهم هُم الاتنين الكهرباء، فبالتالي الاتنين هيتخصم منهم نقطة. قبل ما هاقول لكم النتيجة النهائية لازم نحط نقطة كمان، بما إننا في عصر الذكاء الاصطناعي، فلازم نسأل ChatGPT عن مين الأقوى. هنسأله في الأول: هل تعرف Armadillo و4 Arms من Ben 10؟ وبالفعل قدر إن هو يتعرف عليهم. اختار واحد فقط للباوز. طبعا هو هنا بدأ يقارن. هو معنى الكلام إن
على حسب الأماكن اللي هيتقاتلوا فيها. فهو قال لك إن الأرجح للفوز هو فور أرمز، بس هنسأله اختار واحد فقط. بحيث إن عامة أو بشكل عام. شات جي بي تي اختار فور أرمز للفوز على أرمادريلو، فدي نقطة برضه هتروح لفور أرمز، لكن بالنسبة لي أنا هعلن إن أرمادريلو أقوى من فور أرمز. أيوه، أنا هتحدى شات جي بي تي وهقول إن أرمادريلو هو أقوى من فور أرمز، بالدليل إن لما يواجه هو وأجل يمكن بيحمل نفس القوة بتاعت أرمادريلو، ما قدرش فور أرمز إن هو يعمل حاجة ليه. فبالنسبة لي أنا شايف إن أرمادريلو أقوى من فور أرمز، سواء بتجميع النقاط، سواء بالمواجهات المباشرة، سواء كل حاجة. أرمادريلو أقوى من فور أرمز. كده بالنسبة لي أرمادريلو هو فاز على فور أرمز وفاز على هيومن جسور. بس كده يكون انتهى الفيديو بتاع النهاردة. بس ما تنساش خانة التعليقات مفتوحة، تكتب لي رأيك في التعليقات وتقول لي ايه النقاط اللي انت اتفقت معايا فيها والنقاط اللي محتاج ان انا نتناقش فيها، وتقول لي الحلقات الجاية عايزها عن ايه، سواء من صراع قضايا بنتين او اي كرتون تاني. ما تنساش بقى طبعا لايك وسبسكرايب، تفعيل جرس التنبيهات، تخلي الكل. زور صفحة الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، رابط كلها في الديسكريبشن. وسلام.